أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون اهدنا المختلف فيه من العقيد بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم تسليما كثيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وسلم. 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 على محمد وسلم. اللهم صل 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 على محمد وسلم.
اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على
على محمد وسلم. اللهم صل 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 على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت
على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله الحمد لله، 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 والله الحمد لله، أستغفر الله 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 الحمد لله، أستغفر الله
الحمد لله أستغفر الله الحمد لله أستغفر الله الحمد لله أستغفر الله الحمد لله أستغفر الله الحمد لله أستغفر الله الحمد لله أستغفر الله الحمد لله أستغفر الله الحمد لله أستغفر الله الحمد لله أستغفر الله الحمد لله أستغفر الله الحمد لله أستغفر الله الحمد لله أستغفر الله الحمد لله أستغفر الله الحمد لله أستغفر الله الحمد لله أستغفر الله الحمد لله أستغفر الله الحمد لله أستغفر الله الحمد لله أستغفر الله الحمد لله أستغفر الله الحمد لله أستغفر الله الحمد لله أستغفر الله الحمد لله أستغفر الله الحمد لله الله الحمد لله أستغفر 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 الله الحمد لله لا الحمد لله أستغفر الله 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 الحمد لله
لله أستغفر الله الحمد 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 لله لا الحمد لله أستغفر الله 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ورفعنا مكان عليا وبالله التوفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان عليا وبالله التوفيق لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان عليا وبالله التوفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان عليا وبالله التوفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان عليا وبالله التوفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان عليا وبالله التوفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان عليا وبالله التوفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان عليا وبالله التوفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان عليا وبالله التوفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان عليا وبالله التوفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان عليا وبالله التوفيق
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان عليا وبالله التوفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان عليا وبالله التوفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان عليا وبالله التوفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان عليا وبالله التوفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان عليا وبالله التوفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان عليا وبالله التوفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان عليا وبالله التوفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان عليا وبالله التوفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان عليا وبالله التوفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان عليا وبالله التوفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان عليا وبالله التوفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان عليا وبالله التوفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان عليا وبالله التوفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان عليا وبالله التوفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان عليا وبالله التوفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان عليا وبالله التوفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان عليا وبالله التوفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان عليا وبالله التوفيق لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان عليا وبالله التوفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان عليا وبالله التوفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان عليا وبالله التوفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان عليا وبالله التوفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان عليا وبالله التوفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان عليا وبالله التوفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان عليا وبالله التوفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان عليا وبالله التوفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان عليا وبالله التوفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان عليا وبالله التوفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان عليا وبالله التوفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان عليا وبالله التوفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان عليا وبالله التوفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان عليا وبالله التوفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان عليا وبالله التوفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان عليا وبالله التوفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان عليا وبالله التوفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان عليا وبالله التوفيق
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان علي وبالله توفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان علي وبالله توفيق لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان علي وبالله توفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان علي وبالله توفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان علي وبالله توفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان علي وبالله توفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان علي وبالله توفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان علي وبالله توفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان علي وبالله توفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان علي وبالله توفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان علي وبالله توفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان علي وبالله توفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان علي وبالله توفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان علي وبالله توفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان علي وبالله توفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان علي وبالله توفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان علي وبالله توفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان علي وبالله توفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان علي وبالله توفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان علي وبالله توفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان علي وبالله توفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان علي وبالله توفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان علي وبالله توفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان علي وبالله توفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان علي وبالله توفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان علي وبالله توفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان علي وبالله توفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان علي وبالله توفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان علي وبالله توفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان علي وبالله توفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان علي وبالله توفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان علي وبالله توفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان علي وبالله توفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان علي وبالله توفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان علي وبالله توفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان علي وبالله توفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان علي وبالله توفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان علي وبالله توفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان علي وبالله توفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان علي وبالله توفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان علي وبالله توفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان علي وبالله توفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان علي وبالله توفيق
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان علي وبالله التوفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان علي وبالله التوفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان علي وبالله التوفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان علي بالله التوفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان علي بالله التوفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان علي بالله التوفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان علي بالله التوفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان علي بالله التوفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان علي بالله التوفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان علي بالله التوفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان علي وبالله التوفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان علي وبالله التوفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان علي وبالله التوفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان علي وبالله التوفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان علي وبالله التوفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان علي وبالله التوفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان علي وبالله التوفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان علي وبالله التوفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورفعناه مكان علي وبالله التوفيق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين إنما يا ربي سيهدين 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 إنما يا ربي سيهدين
إن معي ربي سيهدين إن معي ربي سيهدين إن معي ربي سيهدين إن معي ربي سيهدين إن معي ربي سيهدين إن معي ربي سيهدين إن معي ربي سيهدين إن معي ربي سيهدين إن معي ربي سيهدين إن معي ربي سيهدين إن معي ربي سيهدين إن معي ربي سيهدين إن معي ربي سيهدين إن معي ربي سيهدين إن معي ربي سيهدين إن معي ربي سيهدين إن معي ربي سيهدين إن معي ربي سيهدين إن معي ربي سيهدين إنما يا ربي سيعدين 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 إنما هي ربي السيادين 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 سبحان ربك رب العزة أما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين رب نجني وعلم ما يعملون والله ياسمك من الناس رب نجني وعلم ما يعملون والله ياسمك من الناس رب نجني وعلم ما يعملون والله ياسمك من الناس رب نجني وعلم ما يعملون والله ياسمك من الناس رب نجني وعلم ما يعملون والله ياسمك من الناس رب نجني وعلم ما يعملون والله ياسمك من الناس رب نجني وعلم ما يعملون والله ياسمك من الناس رب نجني وعلم ما يعملون والله ياسمك من الناس رب نجني وعلم ما يعملون والله ياسمك من الناس رب نجني وعلم ما يعملون والله ياسمك من الناس رب نجني وعلم ما يعملون والله ياسمك من الناس رب نجني وعلم ما يعملون علم ما يعملون والله ياسمك من الناس رب نجني وعلم ما يعملون والله ياسمك من الناس رب نجني وعلم ما يعملون والله ياسمك من الناس رب نجني وعلم ما يعملون والله ياسمك من الناس رب نجني وعلم ما يعملون والله ياسمك من الناس رب نجني وعلم ما يعملون والله ياسمك من الناس رب نجني وعلم ما يعملون والله ياسمك من الناس رب نجني وعلم ما يعملون والله ياسمك من الناس رب نجني وعلم ما يعملون والله ياسمك من الناس رب نجني وعلم ما يعملون والله ياسمك من الناس رب نجني وعلم ما يعملون والله ياسمك من الناس رب نجني وعلم ما يعملون والله ياسمك من الناس رب نجني وعلم ما يعملون والله ياسمك من الناس رب نجني وعلم ما يعملون والله ياسمك من الناس رب نجني وعلم ما يعملون والله ياسمك من الناس رب نجني وعلم ما يعملون والله ياسمك من الناس رب نجني وعلم ما يعملون والله ياسمك من الناس رب نجني وعلم ما يعملون والله ياسمك من الناس رب نجني وعلم ما يعملون والله ياسمك من الناس رب نجني وعلم ما يعملون والله ياسمك من الناس رب نجني وعلم ما يعملون والله ياسمك من الناس رب نجني وعلم ما يعملون والله ياسمك من الناس رب نجني وعلم ما يعملون والله ياسمك من الناس رب نجني وعلم ما يعملون والله ياسمك من الناس رب نجني وعلم ما يعملون والله ياسمك من الناس رب نجني وعلم ما يعملون والله ياسمك من الناس رب نجني وعلم ما يعملون والله ياسمك
يعصمك من الناس رب نجني وعلمي ما يعملون والله يعصمك من الناس رب نجني وعلمي ما يعملون والله يعصمك من الناس رب نجني وعلمي ما يعملون والله يعصمك من الناس رب نجني وعلمي ما يعملون والله يعصمك من الناس رب نجني وعلمي ما يعملون والله يعصمك من الناس رب نجني وعلمي ما يعملون والله يعصمك من الناس رب نجني وعلمي ما يعملون والله يعصمك من الناس رب نجني وعلمي ما يعملون والله يعصمك من الناس رب نجني وعلمي ما يعملون والله يعصمك من الناس رب نجني وعلمي ما يعملون والله يعصمك من الناس رب نجني وعلمي ما يعملون والله يعصمك من الناس رب نجني وعلمي ما يعملون والله يعصمك من الناس رب نجني وعلمي ما يعملون والله يعصمك من الناس رب نجني وعلمي ما يعملون والله يعصمك من الناس رب نجني وعلمي ما يعملون والله يعصمك من الناس رب نجني وعلمي ما يعملون والله يعصمك من الناس رب نجني وعلمي ما يعملون والله يعصمك من الناس رب نجني وعلمي ما يعملون والله يعصمك من الناس رب نجني وعلمي ما يعملون والله يعصمك من الناس رب نجني وعلمي ما يعملون والله يعصمك من الناس رب نجني وعلمي ما يعملون والله يعصمك من الناس رب نجني وعلمي ما يعملون والله يعصمك من الناس رب نجني وعلمي ما يعملون والله يعصمك من الناس رب نجني وعلمي ما يعملون والله يعصمك من الناس رب نجني وعلمي ما يعملون والله يعصمك من الناس رب نجني وعلمي ما يعملون والله يعصمك من الناس رب نجني وعلمي ما يعملون والله يعصمك من الناس رب نجني وعلمي ما يعملون والله يعصمك من الناس رب نجني وعلمي ما يعملون والله يعصمك من الناس رب نجني وعلمي ما يعملون والله يعصمك من الناس رب نجني وعلمي ما يعملون والله يعصمك من الناس رب نجني وعلمي ما يعملون والله يعصمك من الناس رب نجني وعلمي ما يعملون والله يعصمك من الناس رب نجني وعلمي ما يعملون والله يعصمك من الناس رب نجني وعلمي ما يعملون والله يعصمك من الناس رب نجني وعلمي ما يعملون والله يعصمك من الناس رب نجني وعلمي ما يعملون والله يعصمك من الناس رب نجني وعلمي ما يعملون والله يعصمك من الناس رب نجني وعلمي ما يعملون والله يعصمك من الناس رب نجني وعلمي ما يعملون والله يعصمك من الناس رب نجني وعلمي ما يعملون والله يعصمك من الناس رب نجني وعلمي ما يعملون والله يعصمك من الناس رب نجني وعلمي ما يعملون والله يعصمك من الناس رب نجني وعلمي ما يعملون والله يعصمك من الناس رب نجني وعلمي ما يعملون والله يعصمك من الناس رب نجني وعلمي ما يعملون والله يعصمك من الناس رب نجني وعلمي ما يعملون والله يعصمك من الناس رب نجني وعلمي ما يعملون والله يعصمك من الناس رب نجني وعلمي ما يعملون والله يعصمك من الناس رب نجني وعلمي ما يعملون والله يعصمك من الناس رب نجني وعلمي ما يعملون والله يعصمك من الناس رب نجني وعلمي ما يعملون والله يعصمك من الناس رب نجني وعلمي ما يعملون والله يعصمك من الناس رب نجني وعلمي ما يعملون والله يعصمك من الناس رب نجني وعلمي ما يعملون والله يعصمك من الناس رب نجني وعلمي ما يعملون والله يعصمك من الناس رب نجني وعلمي ما يعملون والله يعصمك من الناس رب نجني وعلمي ما يعملون والله يعصمك من الناس رب نجني وعلمي ما يعملون والله يعصمك من الناس رب نجني وعلمي ما يعملون والله يعصمك من الناس رب نجني وعلمي ما يعملون والله يعصمك من الناس رب نجني وعلمي ما يعملون والله يعصمك
يعصمك من الناس رب نجني وعلمي ما يعملون والله يعصمك من الناس رب نجني وعلمي ما يعملون والله يعصمك من الناس رب نجني وعلمي ما يعملون والله يعصمك من الناس سبحان ربك رب العزة ما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا
إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا رك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين
والحمد لله رب العالمين. اللهم ارحمني بالقرآن يا الله. اللهم ارحمني بالقرآن يا لطيف. اللهم ارحمني بالقرآن يا الله. اللهم ارحمني بالقرآن يا لطيف. اللهم ارحمني بالقرآن يا الله. اللهم ارحمني بالقرآن يا لطيف. اللهم ارحمني بالقرآن يا الله. اللهم ارحمني بالقرآن يا لطيف. اللهم ارحمني بالقرآن يا الله. اللهم ارحمني بالقرآن يا لطيف. اللهم ارحمني بالقرآن يا الله. اللهم ارحمني بالقرآن يا لطيف. اللهم ارحمني بالقرآن يا الله. اللهم ارحمني بالقرآن يا لطيف. اللهم ارحمني بالقرآن يا الله. اللهم ارحمني بالقرآن يا لطيف. اللهم ارحمني بالقرآن يا الله. اللهم ارحمني بالقرآن يا لطيف. اللهم ارحمني بالقرآن يا الله. اللهم ارحمني بالقرآن يا لطيف. اللهم ارحمني بالقرآن يا الله. اللهم ارحمني بالقرآن يا لطيف. اللهم ارحمني بالقرآن يا الله. اللهم ارحمني بالقرآن يا لطيف. اللهم ارحمني بالقرآن يا الله. اللهم ارحمني بالقرآن يا لطيف. اللهم ارحمني بالقرآن يا الله. اللهم ارحمني بالقرآن يا لطيف. اللهم ارحمني بالقرآن يا الله. اللهم ارحمني بالقرآن يا لطيف. اللهم ارحمني بالقرآن يا الله. اللهم ارحمني بالقرآن يا لطيف. اللهم ارحمني بالقرآن يا الله. اللهم ارحمني بالقرآن يا لطيف. اللهم ارحمني بالقرآن يا الله. اللهم ارحمني بالقرآن يا لطيف. اللهم ارحمني بالقرآن يا الله. اللهم ارحمني بالقرآن يا لطيف. اللهم ارحمني بالقرآن يا الله. اللهم ارحمني بالقرآن يا لطيف. اللهم ارحمني بالقرآن يا الله. اللهم ارحمني بالقرآن يا لطيف. اللهم ارحمني بالقرآن يا الله. اللهم ارحمني بالقرآن يا لطيف. اللهم ارحمني بالقرآن يا الله. اللهم ارحمني بالقرآن يا لطيف. اللهم ارحمني بالقرآن يا الله. اللهم ارحمني بالقرآن يا لطيف. اللهم ارحمني بالقرآن يا الله. اللهم ارحمني بالقرآن يا لطيف. اللهم ارحمني بالقرآن يا الله. اللهم ارحمني بالقرآن يا لطيف. اللهم ارحمني بالقرآن يا الله. اللهم ارحمني بالقرآن يا لطيف. اللهم ارحمني بالقرآن يا الله. اللهم ارحمني بالقرآن يا لطيف. اللهم ارحمني بالقرآن يا الله. اللهم ارحمني بالقرآن يا لطيف. اللهم ارحمني بالقرآن يا الله. اللهم ارحمني بالقرآن يا لطيف. اللهم ارحمني بالقرآن يا الله. اللهم ارحمني بالقرآن يا لطيف. اللهم ارحمني بالقرآن يا الله. اللهم ارحمني بالقرآن يا لطيف. اللهم ارحمني بالقرآن يا الله. اللهم ارحمني بالقرآن يا لطيف. اللهم ارحمني بالقرآن يا الله. اللهم ارحمني بالقرآن يا لطيف. اللهم ارحمني بالقرآن يا الله. اللهم ارحمني بالقرآن يا لطيف. اللهم ارحمني بالقرآن يا الله. اللهم ارحمني بالقرآن يا لطيف. اللهم ارحمني بالقرآن يا الله. اللهم ارحمني بالقرآن يا لطيف. اللهم ارحمني بالقرآن يا الله. اللهم ارحمني بالقرآن يا لطيف. اللهم ارحمني بالقرآن يا الله. اللهم ارحمني بالقرآن يا لطيف. اللهم ارحمني بالقرآن يا الله. اللهم ارحمني بالقرآن يا لطيف. اللهم ارحمني بالقرآن يا الله. اللهم ارحمني بالقرآن يا لطيف. اللهم ارحمني بالقرآن يا الله.
اللهم ارحمني بالقرآن يا لطيف اللهم ارحمني بالقرآن يا الله اللهم ارحمني بالقرآن يا لطيف اللهم ارحمني بالقرآن يا الله اللهم ارحمني بالقرآن يا لطيف اللهم ارحمني بالقرآن يا الله اللهم ارحمني بالقرآن يا لطيف اللهم ارحمني بالقرآن يا الله اللهم ارحمني بالقرآن يا لطيف اللهم ارحمني بالقرآن يا الله اللهم ارحمني بالقرآن يا لطيف اللهم ارحمني بالقرآن يا الله اللهم ارحمني بالقرآن يا لطيف اللهم ارحمني بالقرآن يا الله اللهم ارحمني بالقرآن يا لطيف اللهم ارحمني بالقرآن يا الله اللهم ارحمني بالقرآن يا لطيف اللهم ارحمني بالقرآن يا الله اللهم ارحمني بالقرآن يا لطيف اللهم ارحمني بالقرآن يا الله اللهم ارحمني بالقرآن يا لطيف يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث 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 الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم من بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعد حفظهما وهو العلي العظيم سبحان ربك رب العزة أما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. I want every one of us to pray for ourselves. I want you to talk to Almighty Allah. Speak to Almighty Allah. Remember to pray for your children. Remember to pray for your family. Pray for your children. Talk to Almighty Allah now. Speak your mind to Allah. Discuss everything with Almighty Allah. He is oft forgiving and the most merciful. Talk to Allah. Talk to Almighty Allah. Talk to Almighty Allah. May Almighty Allah bless you all. Please speak to Almighty Allah. Speak to Almighty Allah. Discuss everything you want Allah to do for you. I want you to be confident in Allah that Allah is going to do it for you. Talk to Him. Speak to Him. Pray for your children. Pray for your children. Pray for your children. Pray for your children. Thank you so much for all the gifts. Every person who has given me gifts, thank you so much. On TikTok, Jazakumullah khair. May Almighty Allah continue to bless you all. Please speak to Almighty Allah. Pray for your children. Ask Allah to make your children a shining light all over the world. May you witness their shining light all over the world. I want you to know that there is nothing Allah cannot change. I want you to keep this in mind. There is nothing that Allah cannot change. There is nothing Allah cannot put a stop to. There is nothing that Allah cannot revive. There is nothing Allah cannot resuscitate. There is nothing that Allah cannot change. If you think you are in a situation right now, it seems as if nothing is not going to work. But I want you to know that Allah is able to do all things. It might be difficult for you. It might look so tedious with you. But I want you to know that Allah is able to do all things.
Allah can do all things. He is able to do all things. He can do all things. And He will do all things. Nothing is difficult. He can write. He can clean it up. He can rewrite it. Don't allow anybody to tell you that something can never be changed by Allah. Why? It was so easy for human being to change something, either naturally or fraudulently. They can change anything. People can give you something and take it back. They can forcefully take it back from you. Allah does not need to take it forcefully. He has the capacity to change it. He can breathe a life in something that is not alive. Talk to Almighty Allah. Speak to Almighty Allah. Have confidence in Almighty Allah. MashaAllah. Pray for your children. The society we find ourselves today is ready to take away our children from us. There are a lot of parents right now who are facing very difficult tasks over their children. There are a lot of parents right now who are crying every day because of their children. Oh Allah, we place all our children in your hands. We call on you with your beautiful names. We call on you with your mighty names. Please, Ya Rabbi, answer our prayers on our children. There are a lot of people who are crying, who are fighting so hard in order to get their children back to them. I pray to Almighty Allah. Allah will revive your children. Allah will revive your children. Allah will bring all our children close to Him. I pray to Almighty Allah. Your children will never turn against you. Your children will never be your problem. Your children, by the mighty names of Allah, if your children is making you feel sad at this moment, Allah will take them back, inshallah. May Almighty Allah take our children back, Amen, Ya Allah. Return them back to you, Allah. Let our children have your presence in their life, Amen, Ya Allah. Oh Allah, guide our children. Guard our children. Oh Allah, please help us to guide our children. Help us to guide our children. Oh Allah, do not turn our children against you. Don't turn our children against us. Do not make our children our enemy. Oh Allah, please continue to protect our children. Do not give us a reason. Do not test our iman with the death of our children. Oh Allah, we are pleading. This is what we are asking for. Do not test our iman. Do not test our iman with the demise of our children. Amen, Ya Allah. Don't test our iman with the death of our children. Ya Rabbi, we are pleading with you. You have done it for many people. Please don't do it for them again, and never do it for us. Those of us who have never tasted such taste in our life, please, we cannot stand it. You know that we cannot stand it. We are so lazy. We are so powerless. And you are the owner of our souls. You are the one that brought these children to our life. Please, don't test our iman with their demise. Do not test our iman with their deaths. Ya Rabbal Alameen. Make our children a shining light all over the world. Anywhere they go, let your mercy abide by them. Gbogbo bíkíbi tí àwọn ọmọ wa bá dé, jẹ́ kó go wọn tàn débẹ̀. Jẹ́ kí ìmọ́lẹ̀ yẹn tàn.
àwọn arógodògonù arógodògodùn ara àwọn arógobògo jẹ́ ẹ má jẹ́ kán paná ògo máwọn ọmọ wa lára ìwọ Ọlọ́run o ògo dé ẹ̀mí pin ẹ má fi dán wa wò gbogbo wàhálà wa lórí àwọn ọmọ wa ẹ má jọ já sásán ẹ jọ ẹ má fi kú ọmọ bá wa wí ẹ jọ ẹ má fi kú àwọn ọmọ wa bá wa jà a fi ànábì Muhammad bẹ̀yìn ẹ má fi kú ọmọ bá wa wí Ọlọ́run ẹ jọ a fa ànábì wa Muhammad bẹ̀yìn ẹ má fi kú ọmọ bá wa jà ẹ má fi kú ọmọ dojú ìjà kọ wá ẹ jọ abẹ̀yìn àdánwò kọ́mọ má gbọ́rọ̀ ẹ má fi bá wa jà Ọlọ́run Allah ẹ jẹ́ káwọn wa máa ṣe tí ẹ jẹ́ káwọn ọmọ wa kan tán mọ́ yín lára ẹ jẹ́ káwọn ọmọ wa kan tán mọ́ yín lára àwọn ọmọ wa kan tán mọ́ yín lára àwọn ọmọ wa kan tán mọ́ yín lára ẹ jẹ́ káwọn ọmọ wa tún máa ṣe dáadáa jù wá lọ kán máa gbà tí yín jù wá lọ kán máa fẹ́ tí yín jù wá lọ kán máa ṣe tí yín jù wá lọ ẹ jọ̀ọ́ ẹ má fi wọ́n dààmú wa o ẹ má fi wọ́n dojú ìjà kọ wá o ẹ má fi wọ́n ṣọ̀tá wa o wàlà hawla wàlà quwwata illa billah ẹ jọ̀ọ́ ẹ má fi kú kankan nu wọn pa wá lẹ́kún ẹ jọ̀ọ́ ẹ ṣàánú wa o ẹ ṣàánú wa o ẹ ṣàánú wa o ẹ jọ̀ọ́ ẹ ṣe bẹ́ẹ̀ fún wa o gbogbo ẹni tó wà nílé àìsàn nínú gbogbo àmì báyìí gbogbo ẹni tó wà nínú àìsàn gbogbo ẹ̀yin tẹ́ wà nínú àìsàn Ọlọ́run gbé yín dìde Ọlọ́run gbé yín dìde Ọlọ́run gbé yín dìde gbogbo inú ìnira tẹ́ wà kọ́lọ́run kó tú yín lẹ̀ gbogbo tó bá jẹ́ pé ọmọ aráyé náà wọ́n ń ṣe aburú ní kọ̀rọ̀ Ọlọ́run ò tú wọn sí òhò bọ́ wọn sí òhò kó bá wa tú wọn sí gbangba gbogbo ẹnikẹ́ni tó ń ronú aburú sí yín tó ń gbé ogun tì yín Ọlọ́run bá wa dójú tì wọ́n oh Allah every one of us whosoever in our midst who are battling with their health, I call on Allah. I plead with Almighty Allah. I call on Allah to please revive them back. Ya Rabbal Alameen. Grant them complete healings. Complete healings. Complete healings. Birahmatika astaghis. Please, Ya Rabbi, grant every person who are battling with their health challenges, those who are fighting so hard over their health, I pray to Almighty Allah, Ya Rabbal Alameen, heal them, Ya Allah, heal them, Ya Allah, heal them, Ya Allah, heal them, Ya Allah, oh Allah, hasten in your healings, Ya Rabbal Alameen. Gbogbo ẹ̀yin tẹ́ wà nù nira àní kí nira yẹn fi nílẹ̀ lórúkọ Ọlọ́run a fi ànábì Muhammad bí Ọlọ́run a fi tító bí Ọlọ́run bí Ọlọ́run a fi agbára Ọlọ́run bí Ọlọ́run ìwọ nìkan ni ó lè ṣe jọba wa ṣe Ọlọ́run Allah ìwọ lọ́ba aláàánú alárànṣe alátìlẹ́yìn Ọlọ́run o mo bẹ̀ ọ́ Allahu Akbar Allahu Akbar Ọlọ́run o mo bẹ̀ ọ́ má dààmú wa àfẹ́ ìdààmú Ọlọ́run gbogbo ẹni tára ní gbogbo àwọn tó wà nínú ìwòsàn nínú àìsàn nínú wa tó wà lọ́spítù Ọlọ́run bá wa gbé gbogbo wọn dìde gbogbo ẹ̀yin tẹ́ wà nínú nira tẹ́ wà lọ́spítù Ọlọ́run bá wa gbé gbogbo yín dìde padà Ọlọ́run bá wa gbé yín dìde padà may Almighty Allah revive every one of you all our members every person who was connected with this prayer family I pray to Almighty Allah if you are battling with your health right now I pray to Almighty Allah to provide you to bless you with healings, complete healings, complete healings. By the mighty names of Allah, you will be healed. You will receive healings of Allah. May you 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 receive healings of Allah. By the mighty names of Allah, you will receive healings of Allah. By the special grace of Allah, you will receive healings of Allah. Everywhere you might be having difficulty, wherever you might be feeling pain in your body right now, I call on you with the beautiful names of Allah that Allah should release you from every difficulties you find yourself, inshallah. Those who are having one or two plans for the future, but the plan is yet to be fulfilled, I call on Allah. You are seeking for your document, you are seeking for your visa, you are seeking for many things. I call on Allah to please grant it for us. Oh Allah, we are powerless. You are the mighty. You are the mighty Allah. We are powerless. We cannot do it all alone. You can do it for us. Oh Allah,
We are pleading with you. Please do it for us. Everything that every one of us, have been asking Allah for, may it be fulfilled by Allah. Gbogbo nǹkan tẹ́ ń béèrè yẹn yóò wá sí ìmúṣẹ. Gbogbo oore tẹ́ ń tọrọ yẹn yóò wá sí ìmúṣẹ. Oríire tẹ́ ń béèrè yẹn yóò wá sí ìmúṣẹ. Àánú tẹ́ ń béèrè yẹn yóò wá sí ìmúṣẹ. Ìwé tẹ́ fẹ́ gbà yẹn yóò wá sí ìmúṣẹ. Àánú tẹ́ fẹ́ béèrè yẹn yóò wá sí ìmúṣẹ. Èyí tẹ́ ti béèrè yẹn yóò wá sí ìmúṣẹ. Lórí ọmọ yóò wá sí ìmúṣẹ. Ojú yóò ti gbogbo ẹni tó lérò pé ó ti tán fún yín. Ojú ó ti gbogbo ẹni tó lérò pé ó ti tán fún yín. Láṣẹ Ọlọ́run, ojú yóò ti gbogbo ẹni tó lérò pé ó ti tán fún yín. Gbogbo ẹ̀yin tí wọ́n ti ròpin láàrin wa, ẹ máa dìde padà. Every one of you that people have looked so down on you. They said you can never achieve anything in life. They looked down on you. They looked down on you. They said you can never achieve anything. They said you can never become anything in life. But you believe that Allah can take you to your glory. You believe that Allah can heal you. People have even they've neglected you. They said you can never be healed. You can never be cured from your sickness. I pray to Almighty Allah to surprise them with your healings. May Almighty Allah surprise them with your healings. May Almighty Allah surprise them with your healings. Gbogbo ẹ̀yin tí wọ́n lérò pé ẹ lè jẹ́ nǹkan kan mọ́, gbogbo ẹ̀yin tí wọ́n ti fi àìsàn, wọ́n ti condemn yín sórí àìsàn, k'Ọlọ́run kó fi ìwòsàn yín, ìwòsàn látọ̀dọ̀ rẹ̀ kó fi jọ wọ́n lójú, kó fi àánú kó fi jọ wọ́n lójú. Gbogbo ẹ̀yin tẹ́yin gan náà ti rora yín pin, k'Ọlọ́run kó jọ ẹ̀yin náà lójú by the mighty names of Allah. Those of you who have lost every confidence, you've looked so you don't even believe in yourself again. May Almighty Allah surprise you with something beautiful. May Almighty Allah surprise you from where you least expected. Help that you do not even call for. May Almighty Allah help you. Where you don't even seem to be expecting help, may Almighty Allah help you from there. Those who will help you, they will locate you. Those who will see you, they will locate you. Those who will help you, Allah will bring them to your life. May Allah bring them to your life. Your helper shall locate you by the mighty names of Allah. When they locate you, they will help you, inshallah. May Allah send from heaven a special helper that will help you to overcome all your challenges by the mighty names of Allah. Those who will help you, that will guide you, those who will help you and stick with you for the rest of your life, may Almighty Allah bring them to your life. Ameen ya Allah. Ameen ya Allah. Ameen ya Allah. Ameen ya Allah. My beautiful family, every one of you, calm down. Don't worry. Let us keep talking to Almighty Allah. There is an assurance from Allah. He said, call on me, I will answer you. What do you need? After Allah have said this, what do you need to do with Allah? Be patient. Don't allow anybody to push you. He has always been doing lot and lot and lot in your life. You have to remember your past when Allah has done so many things in your life. Things that you don't even ask for, Allah has done it in your life. So I want you to know that He will do every other things that you want. Just wait for Him. Be patient with Him. The patient dog eats the fattest bone. The patient dog eats the fattest bone. For you to eat the fattest bone, for you to, mashallah, for you to eat the fattest bone, for you to get the best of Allah, all you need is to be patient with Him. Be patient with Him. Be patient with Him. Things might look so tedious at this moment, but please, for the sake of Allah, don't listen to the side talk. Do not listen to the side talk. Allah is going to do something wonderful in your life before the end of this year. Wait for it.
He will do it. Wait for it. Allah will do it. Wait for it. He can do it. Wait for it. He is going to do it. Wait for it. He is going to get it done. That tears, the secret tears, the open tears, Allah will wipe it away. Fọkànbalẹ̀, má bẹ̀rù, gbẹ́mí rẹ balẹ̀. Ọlọ́run dúró tì ẹ́. Ṣé bí ìwọ náà sọ pé ò lọ ibì kankan mọ́? Takú ti Ọlọ́run. Ẹni tó bá ti takú tọ Ọlọ́run, Ọlọ́run náà ó dúró tì í. Kì í sọ̀rọ̀ kó má mú ọ̀rọ̀ yẹn ṣẹ. Ọlọ́run kì í ṣòpùrọ́. Òpùrọ́ ni èmi, ọ̀lẹ ni mí, ẹlẹ́ṣẹ̀ lèmi. Ṣùgbọ́n ọba tó ní wá, ọba tá à ń pè, kì í ṣòpùrọ́. Ó ti sọ fún wa wípé kẹ́ ẹ pè mí, màá dẹ̀ dá yín lóhùn. I am nothing but a sinner. But Allah, He is clean from every sin. I want you to take it easy. Take life easy. Take it easy. Take it easy. People might be pinching you. They might be saying all sorts of things. Don't listen to them. Listen to Allah. He said, call on me and I will answer you. Be patient with Him. He will do it for you. Insha'Allah bi iradatullah. Tomorrow is Thursday. We shall meet again Thursday. We shall meet again Thursday. And I want to remind every one of us, apart from being a prayer family, we are foundation. We are worldwide Islamic Prayer Family Foundation. We have children that we sponsor in school. We have widows that we support. We have lot and lot of community activities that we engage in. If you are interested in supporting any of our programs, please do support us. And inshallah, tomorrow, what we do tomorrow, every last Thursday of every month, we go out there with the little amount that we have. We buy food stuff for the less privileged. We share it with them. So please, if you want to support us on this, you can contact us and Allah will bless you. Those of you, if you need our account number to support our program, you can send your support to our GTB account number 00299485504. 00299485504. GTB account number 00299485504. You can as well send it if you have any other account with you. You can support us through those things. So inshallah, thank you so much. All my beautiful family on TikTok, thank you for your gift. So all the gift that you give us on TikTok, we use it, we compare, we exchange it for money. It is part of the money that we are using to support those children in school. MashaAllah. So it is part of the money that we use in supporting the children in school. When you give us gifts on TikTok, we convert it to money. When it is time to pay school fees, it is part of the things that we use in. So our account number again is 00299485504. 00299485504. 00299485504. GTB, Guarantee Trust Bank. Guarantee Trust Bank.
00299 48504. Bismillahir Rahmanir Rahim. ربنا رب الخلائق نجنا من سار السمان وتلك حجتنا أتينا إبراهيم على قوم نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلنا علينا ونوحا علينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين وزكريا ويحيى وعيسى والياس كل من الصالحين وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم. اللهم ربنا لله ما في السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت عذابا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد عصيت وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي الإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسولك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا قل ادعوا الله وادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تدع بصلاتك ولا تخفت بها وابتغي بين ذلك السبيل وقل على الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يجعل له شريك في الملك ولم يجعل له ولي من الذل وكبره تكبيرا. By the mighty names of Allah, not my might, but by the mighty names of Allah, anywhere you go today, you will receive a special blessing of Allah. You will receive a special mercy of Allah. Everywhere you go today, everywhere you step into today, the help that you don't even expect will locate you. Insha'Allah bi iradatillah. The kind of help that has never been received in your family, that has never been achieved in your family, will be yours today and forever. Wala hawla wala quwwata illa billah. There is something I want to quickly pass. One information. It's baffled my heart with the way our children, those of marriage age, those in the bracket of marriage, are so scared of marriage. Dear fathers, dear mothers, please set a good example for your children. Daddy, mommy, set a good example for your daughter. Set a good example for your mother, for your children. Be a good example for them. And always guide your children. Many of our children of nowadays, they want to get married because of a guy had money. They do not even look at
They do not consider fear of Allah in them. When you got married to your husband, what did your husband did what has your husband achieved as at when you were about to marry your husband? Many of us, we started from one room. We started from one room when we got married before we got to where we are today. Some of these children even look at us as if we have never suffered before. As if we have never suffered before. The day when I got married to my wife, we don't even have where to go. My wife had to go back to school because I got married to my wife when I was in the university. She was in the university. She was in 200 level. I was in 400 level. We got married and she went back to school. I started struggling to look for a room. Then I even begged some of my friends to borrow me 70,000 naira to get a single room. Look at where we are today. It wasn't just like, it wasn't a magic. We started everything step by step, step by step, step by step. And enjoining our children to take it easy. Take life easy. You are looking for money. You are not looking for a man with fear of Allah. All those of you, the parents, please stop looking for money. Don't make money. Let me tell you something that you don't understand. Don't you know that someone who had money today can be the poorest person tomorrow? I'm not saying you should not marry a rich person. I'm not saying you should not marry, you should marry someone who doesn't have a job. But sometimes, most of the time, the best you can choose is to look for a man who sincerely loves you. If you marry a rich man who doesn't love you, as soon as he's done with you, he will look for someone else. Please, parents, make sure you do background check on every person that wants to marry your children. There are people who have told me before that in their own family, when they did something wrong to a woman, they don't say sorry. Ẹnìkan ti sọ fún mi rí wípé nínú ìdílé àwọn ò kí ń ṣe sorry fún obìnrin o táwọn bá ti ṣe obìnrin. They don't say sorry to a woman when they hurt them. That wallahi, somebody told me, and I know there are a lot of family where they maltreat woman. They see woman as a slave. If you now, because those family had money, because you see them with money, you see them with wealth, you can have money and never be happy. And happiness, lack of happiness will never make you to enjoy your wealth. If you are not happy in a marriage, if you are living in a toxic marriage, no matter how much you have, your money will look so useless to you. So the most important thing, what you should target is, is this man for me? What is the antecedent of the parent of this person? What is the antecedent of their parents? What were their family known for? Ṣé èèyàn dáadáa làwọn èèyàn àwọn family wọn? Ṣé kìí ṣe àwọn ìdílé tí máa ń fọ́ wọn lọ́mọ lọ́rùn? Ṣé kìí ṣe àwọn ìdílé tí máa ń bà tèèyàn jẹ́? When you get married to some young girls, their mother will be their problem at the will be the problem to the family.
will be the problem. Àwọn ìyá mi wọ́n wà lé ọkọ ọmọ wọn wọ́n wà lọ́rùn báyìí ni wọ́n fẹ́ máa control rẹ̀, and it is not possible. Ẹ fẹ́ bà iye ọmọ yín jẹ́ nìyẹn. Ẹ fi ọkọ àti ìyàwó sílẹ̀ jẹ́ kó máa lò gbésí ayé wọn lọ. Ẹ yé ranjú mọ́ wọn, ẹ yé bà tí wọn jẹ́ ìyá. Bàbá mi náà máa fẹ́ ṣe bẹ́ẹ̀. Some fathers do not even allow their in-laws to rest. Please, take this into consideration. Think about this. The first thing you look for in a man is this one man for me? What was his character? What was his parents' character? What was our parents' character? Before you go into it, Allah will bless you all. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. I love you all so much. May Almighty Allah bless you. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Ma'assalam. I love you. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Thank you so much for joining us. Thank you. May Allah bless you. Assalamu alaikum. Ọlọ́run bá mi wà pẹ̀lú yín o.